الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: إن الدين عند الله الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قولوا لا إله إلا الله تفلحون. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وزملائي وأصدقائي وإخواني الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنني مسرور جدا أن أخطب أمامكم حول موضوع الإسلام والحل. إخواني الأحبة، قبل الإسلام والعالم مملوء بالسيئات والسفور، ليس للأكثر منهم الحياة، وكانوا يدفنون البنات الحية حتى يعبدون في الكعبة عريانا رجالا وأناسا، لا يعبدون الأصنام بل يستحسنون ويشكون بطن الحبلى ليثبت قولهم هل فيه ذكر أو أنثى. لكن من الله على هذا القوم إذ بعث فيهم رسولا. قد من الله على هذا القوم إذ بعث فيهم رسولا. إخواني الأحبة، لما جاء الإسلام تعلمنا الآداب من البداية إلى النهاية، وعلمنا من المعاملات والملبوسات، وعلمنا كيف نأكل وكيف نشرب، وأوجبنا بر الوالدين ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما، وعلمنا آداب الحب والعداوات: الحب لله والبغض لله وعطاء لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. إخواني الأحبة، الإسلام حل لجميع المعاملات والمشاغل الإنسان أن يكون حيا أو ميتا، ودين المقبول عند الله الإسلام. والذي يقبل الإسلام يكون مسلما. إخواني الأحبة، ليس الإسلام اسم فقط للصلاة والزكاة والحج والصوم رمضان، لكن على المسلمين لازما وواجبا أن يكون في المستشفى أو في العدالة، أن يكون في المستشفى أو في العدالة أو في صيدلية، كلاهما عبد من عباد الله. أن يكون تاجرا أو شعبة من شعب الحكومية، في كل حال عبد من عباد الله. إخواني الأحبة، لنا كنا نعمل على أحكام الإسلام، فكنت رأيت كيف قال خالد بن وليد رضي الله عنه لرئيس الجيش الإيراني: إنا معنا شباب يحبون الموت كما تحبون الخمر. إخواني الأحبة، هل رأيتم في جواركم دولة من البلدان ذلك الاستعمار البريطانية وأمريكا ومزقت روسيا في 6 حصص؟ ماذا عندهم؟ لا شيء إلا الإسلام. هل عرفتم من هو؟ هو أفغانستان. لسبب هذا ليس الحفظ والأمانة والراحة، ولكن لكل واحد حقوق موجود في الإسلام. في الأخير ندعو الله تعالى أن يوفقنا أن نعمل على أحكام الإسلام. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم سائر المسلمين.